ها هي، هاي 20 مليمتر في ثلاثة تاع سوا هادي تاع البلوك، سوا اللي يجو في اللاكيلا صراحة كلهم 20 ديامتر تاعهم. هادية كاين حاجة أخرى وسي، كاين خاوتي اللي يقول لي عاودت موتور وخرج لي طبطب ولا يقربع. بون كي تعاود أول حاجة لكان عاد في البروكات طايح باغ اكزومبل، التورنير ما يعجبوش مليح ولا لي كوسين اللي تحطوا ماهمش مليح، راح يخرج يقربع في الليبيال. هو داك اللي يتقلق بزاف وتزيد تهلك في البروكان كي تخرج تقربع بيالا باغ اكزومبل. يقدر يكون من لي كوسيني، تقدر تكون من البياله باغ اكزومبل عوجه ولا فيها مشكل، ولا يكون من في البركه مش معدي مليح، يخرج يقربع في البياله هذاك راح يزيد التقربيع، هذاك راح يزيد يقتل في البركه. باغ اكزومبل مني كان معدي 0.25 كي نطولوا به ما بقاش يعدي 50 يروح يعدي ديريكتومون 75، هذيك مش ملاحه. كي يعود باغ اكزومبل في الليلين ضرب الخمسه هذوك اللي في النص وين يجيو لي كوسيني الكبار، كي يعود لتما باغ اكزومبل طايح ولا لي كوسيني ماهمش مليح، راح يخرج شويه فيبراسيون في الموتور وتخرج اون ميم طون لامبولا تاع الزيت تسينيالي. كي تسخن الطوموبيل مليح تولي لامبولا تاع الزيت تسينيالي. بون الثالثه تقربيعه وين تقدر تكون في لي زاكس بيستون تاع لي زاكس بيستون، ما تخوفش كيما تخوف البياله تاع لي زاكس بيستون نمشيو بها حتى العام ولا شوفوا من بعد نعدلوه. دي فوا كي هدي لي زاكس تاعها بالسيركليبس بركا ماهيش كيما الاخرين، كاين وحيد يبريسيوهم لي زاكس كيما تاع لاطاس كيما شوفرولي افيو ولا حاجه، هذوك كي ندخلوا لي لاكس في البياله يقدر يكون البيستون يقدر يتجرح دي فوا مع جنب تاعو. دوك نفهم كيف وين او باغ اكزومبل كيما هذا تاع لافيو يخش بالابريس يقدر يتجرح لهنا ولا يتشق ما يبانش، راح يخرج يقربع. كاين دي فوا في البياله بعد كاين لاباك دو بيال كنت تعود هي طايحه راح يخرج يطبطب كيف كيف. وكاينه حاجه اخرى تري امبورطون باغ اكزومبل كي يعود جوانت كيلاص كي يتحط وما كانش لي يقيد هذو كيما اللي يجي هنا واللي يجي هنا، ما كانش لي يقيد هذوما، يقدر يكون الجوانت كيلاص. دوك نفهمكم نجبد الجوان برك. قلت لكم باغ اكزومبل كي يعود ما كانش لي يقيد هذوما، نقدروا كي نسيري ولا كيلاص ما تسيرش قد تسيرها باغ اكزومبل هكا طالعه، ما يجيش مسنطري قد لهنا في الشيميزه. كي راح يطلع البيستون راح يضرب لهنا في لا ليفر هذا الجوان تاع الحديد تاع الجوانت كيلاص، يخرج الموتور يطبطب تقربيعه بصح مع الوقت تروح. وكاين دي ميكانيسيين يقول لك اليوم روح امشي بركه مع الوقت تروح من بعد القربيعه هذه، وصح مع الوقت تروح بصح ماهيش ملاحه، راح يتراسي البيستون وراح يتفز دو ميم طون البيستون ولا لا كيراس دير، وقدر من بعد يولي من الضرب هذاك يولي يفوتي جوان كيراس لا كومبريسيون الماء ولا الماء فوق السيلندر ولا المهم يعمل مشكل. هذه معلومه اخرى. هادو هما الاسباب تاع التقربيع تاع الموتور تاعنا. وكاين سبب اخر سي تري امبورطون، كاين الناس يعاود لي ساغمون بركا ولا يلقى بيستون فاسد يروح يبدل بيستون تاع ماركه اخرى كيما نقولوا هادو في اللسام، يروح يحط في الامبيار يقدر يخرج له يطبطب الموتور. وعلاه؟ باسكو البيستون ماهمش عندهم لو ميم بوا، كي يعودوا لا ميم مارك راهو عنده لو ميم بوا، باغ اكزومبل فيه 400 غرام ولا 300 غرام، تلقى الاخر ديفيرون عليه. باغ اكزومبل هذايا فيه 300 غرام تلقى الاخر 250 غرام، راح يخرج الموتور يطبطب شويه باسكو عليه من البوا اللي مشو كيف كيف. معلومه اخرى وسي كي يعودوا لي بيستون باغ اكزومبل راكبين مركبينهم مقلبين، راح يخرج الموتور يطبطب وسي ويقربع. هادو هما الاسباب اللي يخليو الموتور يقربع. كي فيما يخص واحد يعيط لي يقول لي خرجت لي تقربع الطوموبيل ولا عاودت لها ريفيزيون بدلت لها كل شيء، ما نقدرش نعرف انا بلا ما نشوف. لازم تعاود تحل كل شيء وتفيريفي هذا الشيء اللي هدرت عليه انا كامل، تفيريفيه دو ا زد باش تعرف التقربيعه تاعك منين، ولازم تكونسونطري مليح. ثاني حاجه كاينه حاجه اخرى وسي كي يعود لهنا لا سيلندري
ما يشميزيش مليح التورنير، يخليه زايد ان ديزيام 2 ملم ولا حاجه، راح يخرج البيستون يطبطب في الشميزه، تخرج تقرب على كومبريسيون، ما تجيش في اللي 4 سيلندر كيف كيف. هذا ركبت له لي ساغمون تاعو جدد. لي بيستون تاعو جدد، كلش راكب، كلش مسيري من تحت. في الله غير بالوقت ما كانش، ما قدرتش نعمل لكم فيديو عليه. ميكانيزم ركبته تاعو جديد بعد اللي فيه. عاودت نحيت لافورشات تاع لابيتي، غسلتها وقريسيتها باه يخرج لومبرياج سوبل خلاص. هذا هو ديمارار ركبته. دركا ما بقى لي غير نمونتي لاكيلاس بركا ونوضوا الطوموبيل باذن الله. هذا هو. السلام عليكم مرة أخرى خوتي. بون الصايل فضيتها خلاص، بس أنا في مولاها يجيب لي الزيت والفلتر والغلاسيال إن شاء الله، ومن بعد باه نوضها. خوتي جاب لي مولاها الزيت والغلاسيال وفلتر. أنا ركبت الفلتر وصبيت لها الزيت، هاو ما بين الماكسيموم والمينيموم. دوك نزيد لها شوية بعد ما نوضو. فيش ضربوا بينا من ناحية. ركبت له بطري، درك نضربو ديمارير حتى يطلع الزيت باسكو كلش فيها. فيتاس المفتاح، بسم الله. البطارية طايحة. طب راس نحطو الفيشة تاع البوبينة إذا نضت. ما نضتش بليزي نشارجيو لا بطري شوية. ما حطيتهاش تطيح على هذيك اللي خليتها. هاي نضت ربي يبارك. دوك يستابيلي روحو. هاو ستابل على 4 ناخذ 11. ما كاين فيه حتى شيء، ربي يبارك ساكت. غير هذا تاع الريح تتركب في الطراير سي بون. هاو ربي يبارك على 4. خلي نصبرها الكلاسيور برك، خاطر ما تسخنش. انا كما قلت لكم نصبرها الكلاسيور ولا الضربه الاولى معاك من بعد ما طلع الزيت. الحمد لله. باسكو عم بالي كي نقفل انا كي نحط المفتاح باذن الله، نحط المفتاح في الكونتاكت ننور ديريكتومون طاح البوشون. قلت لكم نحط المفتاح في الكونتاكت ونضرب النور ان شاء الله.